يا الله. السلام عليكم شباب. شباب ياسمين موزمبيقي بس فحل شباب، الطيور بس فحل. سعر التك شباب اذا من المجموعة 20,000، واذا تريده فول على القراية 40,000، اذا ويا القفص 50,000، والاسعار نهائية شباب. امانة الله ياهل جاي يعزله جاي يقرأ، يا طير جاي يعزله جاي يقرأ، حتى متلك ويقرأ. بس فحل وفحل بالغة. سعر التك 20,000، وإذا هو والقفص إذا فول 40,000، وإذا هو والقفص 50,000. مكان بغداد الحسينية مال راجدية. الرقم مالتي راح أخليكم إياه بالوصف، إضافة إلى الرقم مالتي الروابط مال قنوات البقية، يحب يشترك بيه هنا العفو نتشرف بيه. وهاي الطيور قدامكم صحة ونظافة خير من الله.